الله معكم أحبائي. نعود إلى الحرب بين روسيا وأوكرانيا. هناك سؤال هام كبير يدور الآن: ماذا لو نفذت الصواريخ التي تحمي سماء أوكرانيا؟ هذا هو السؤال الذي يثير القلق اليوم في كييف بعد أن خرج زيلينسكي بنداء عاجل إلى الولايات المتحدة طالبا المزيد من الصواريخ، طبعا المضادة للصواريخ البالستية. لكن لماذا يطلب زيلينسكي هذه الصواريخ الآن تحديدا؟ وهل فعلا أصبحت أوكرانيا تواجه نقصا خطيرا في دفاعاتها الجوية؟ وهل يشير هذا الطلب إلى تغير في مسار الحرب بين روسيا وأوكرانيا؟ في هذا الفيديو سنتحدث حول كل هذه التفاصيل، ولماذا أصبحت الصواريخ الاعتراضية أهم من الدبابات أحيانا، وما الذي قد يتغير إذا لم تحصل كييف على ما تطلبه من واشنطن. في إحدى المقابلات لزيلينسكي مع إحدى وسائل الإعلام الأمريكية قال إن بلاده تحتاج بشكل عاجل إلى مزيد من الصواريخ المضادة للصواريخ البالستية، وأكد أن الشتاء الماضي كان من أصعب الفترات التي مرت بها أوكرانيا منذ بداية الحرب. فبحسب زيلينسكي تعرضت منشآت الطاقة والمياه وغيرها والعديد من المرافق المدنية لسلسلة طويلة من الضربات الصاروخية الروسية. لكن هنا المشكلة ليست في الصواريخ الروسية بل في نوعيتها أيضا. فالصواريخ البالستية تعتبر من أهم الأسلحة المستخدمة في الحرب لأنها تتحرك بسرعات عالية جدا، ما يجعل اعتراضها أكثر صعوبة مقارنة بالمسيرات أو صواريخ كروز التقليدية. ولهذا السبب تحتاج أوكرانيا إلى أنظمة متطورة مثل باتريوت وصواريخ اعتراض باهظة الثمن وقليلة الإنتاج. وفيما يتعلق لماذا أصبح الدفاع الجوي أولوية مطلقة، فلفهم الأمر ببساطة تخيل أن روسيا قادرة على إطلاق عشرات الصواريخ والمسيرات في ليلة واحدة. إذا لم تتمكن أوكرانيا من اعتراضها فإنها ستنجح في إصابة هذه الأهداف، وهنا تبدأ المشاكل بالتراكم على أوكرانيا. فكل محطة كهربائية، مصنع، غيرها يؤدي إلى تأثير كبير على مكون الحكومة الأوكرانية. وكل منشأة عسكرية وغيرها أيضا تؤثر على موضوع العمليات العسكرية حين تتعرض للضرب. وبالتالي يرى كثير من أن القدرة على حماية هذه الأماكن أصبحت لا تقل أهمية عن السيطرة على الأراضي. ولكن لماذا يطلب زيلينسكي المساعدة الآن؟ فبحسب تصريحات زيلينسكي فإن السبب الرئيسي هو وجود فجوة متزايدة بين حجم الهجمات الروسية وحجم الصواريخ الاعتراضية المتوفرة لدى أوكرانيا. يعني بمعنى آخر، روسيا قادرة على إنتاج أو إطلاق عدد أكبر من الصواريخ مقارنة بما تستطيع أوكرانيا اعتراضه. وهذه المعادلة هامة جدا يجب فهمها، لأن الدفاع الجوي لا يعتمد فقط على جودة الأنظمة بل أيضا على كمية الذخيرة المتوفرة. فحتى أفضل نظام دفاع جوي في العالم يصبح أقل فاعلية إذا بدأت صواريخه بالنفاذ. ولهذا السبب أرسل زيلينسكي رسائل مباشرة إلى البيت الأبيض والكونغرس طالبا زيادة الدعم العسكري والإنتاج الدفاعي الأمريكي. وهناك مشكلة جديدة تواجه واشنطن في هذا الشأن. يعني عامل آخر مهم، زيلينسكي أشار إلى أن الولايات المتحدة أصبحت مضطرة لتوزيع مواردها العسكرية على أكثر من منطقة توتر في العالم. فالأزمات المتصاعدة في الشرق الأوسط والاحتياجات الدفاعية لحلفاء واشنطن هناك تستهلك جزءا من مخزون الصواريخ الأمريكية. وهذا يعني أن الإدارة الأمريكية أصبحت تواجه معادلة صعبة: كيف يمكنها الاستمرار في دعم أوكرانيا مع المحافظة على جاهزية قواتها والتزاماتها العسكرية في مناطق أخرى. لهذا السبب يتحدث المسؤولون الأمريكيون منذ أشهر عن ضرورة توسيع خطوط الإنتاج العسكري وزيادة تصنيع الذخائر والصواريخ. يبقى السؤال الهام: ماذا سيحدث إذا لم تحصل أوكرانيا على هذه الصواريخ؟ هذا هو السؤال الأهم. إذا استمرت أوكرانيا في مواجهة نقص في الصواريخ الاعتراضية فقد تضطر إلى إعطاء الأولوية لحماية أهداف معينة على حساب أهداف أخرى، بمعنى أن بعض المناطق أو المنشآت قد تحصل على حماية أكبر من غيرها. وفي هذه الحالة يمكن أن تصبح الضربات الروسية أكثر تأثيرا وأكثر ضغطا، يعني على على القوات الأوكرانية أو على الدولة الأوكرانية ككل. أما إذا وافقت الولايات المتحدة على زيادة الإمدادات وتسريع الإنتاج فقد تتمكن أوكرانيا من الحفاظ على مستوى مرتفع من الحماية الجوية وتقليل آثار الهجمات الروسية. في الخاتمة
تكشف يمكن قوة تصريحات زيلينسكي أن معركة أوكرانيا اليوم لا تدور فقط على خطوط الجبهة، بل أيضا هو ما كنا نقوله منذ وقت سابق أن هناك جبهة في الخطوط الأمامية وجبهة في الخطوط الخلفية، حيث الروس يستهدفون والأوكران يستهدفون في الداخل الروسية. وبين أن تواصل روسيا تكثيف استخدام الصواريخ والطائرات المسيرة، تحاول أوكرانيا إقناع حلفائها بأن الدفاع عن سمائها أصبح مسألة مصيرية. ويبقى السؤال، هل تستجيب واشنطن لنداء زيلينسكي وتزيد إمدادات الصواريخ المضادة للصواريخ البالستية، أم أن تعدد الأزمات العالمية سيجعل الحصول على هذه الأسلحة أكثر صعوبة في المرحلة المقبلة؟ أسئلة كثيرة، ما رأيكم أنتم أحبائي؟ أتمنى من حضرتكم الإجابة عنها في التعليقات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.